السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى السلام. أهلا بكم البنات، وش راكم اليوم؟ إن شاء الله تكونوا ديما بخير. اليوم مع أم ريان جبت لكم رولي جريوات ولا رولي القرعة. ما يليق لكم غير هذا الطبق في هذا السخانة. يتكل بارد ما شاء الله وبزاف بزاف بنين. بلا ما نطول عليكم البنات، نروحوا مباشرة لطريقة التحضير هنا. بسم الله. هنايا عندي 6 حبات تاع بيض، 6 حبات بيض. راح نضيف عليهم رشه ملح وشويه فلفل اسود، وراح نطلعهم هنا بالباتير مليح مليح، نخفقهم جيدا. هنا البنات البهارات هذه اختياري، اللي تحب تضيف حوايج اخرى، فلفل احمر اللي تحب تضيف عليهم اي نكهه ضيف. انا هنا درت غير فلفل اسود والملح. راح نطلع البيض مليح مليح، وراح نضيف عليه هنا عندي حبه تاع قرع ولا جريوات كنت سكرفشتها، راح نضيفها هنا للخليط، نضيفها للبيضه هنايا. بعد ما نطلع البيض قلنا حتى يبيض معايا الخليط. هذه الخطوه هذه مهمه جدا. هنا البنات بعد ما طلع معايا البيض راح نضيف قلنا حبه تاع جريوات مسكرفجه، نضيفوها هنا للخليط ونقلب هذاك الخليط مليح مليح بملعقه ولا بسباتشولا. راح ندخلو مليح هذاك القرع في الخليط حتى يولي خليط متجانس. هذا هو هنا راح نضيفه هنا للخليط، نخلطهم مليح مليح بهذا الشكل. نوزع هذيك جريوات ولا القرعه كامل في البيض يولي خليط متجانس. انا وجدت هنايا البلا تاع الفور، فرشت فيه ورق الطهي بابي كويسون، وراح نصب هذاك الخليط وندخلوه للفرن. هنا بعد ما نضيف عليه جريوات، انا عندي هنايا 3 حبات تاع جريوات كنت قطعتهم رقيق دوائر، شرائح تاع دوائر رقيقه بزاف هنا، وفورتها هنايا في الكسكاس، حطيتها على حمام مائي ولا قلنا فورناها في الكسكاس. نصف سلق بركه، ما نفورهاش بزاف، مده 5 دقائق تذبل معانا شوي ونحيها. قلنا القرعه درناها دوائر وفورناها هنايا هكذا. رايحه نفرشها ونغطي بها هذاك السطح تاع الخليط كامل، نحطها على الوجه كامل بهذا الشكل. هنا راح ندخلوها الفرن مده 15 دقيقه. هنا بعد ما طابت معايا انا قلبتها هنايا بهذا الشكل هذا عفوا، ورايحه هنا ندهنها بالجبن اللي عندها جبن الطلي ولا حبات. تمزجهم مليح مليح، تحب تضيف لهم ثوم، تحب تضيف لهم فلفل اسود، راح ندهن بهم هذاك الوجه ولا نغطي بهم الوجه تاع الرولي تاعنا هذا كامل. ومن بعد راح بهذا الشكل راح نروليها كامل هكذا. هنا بعد ما روليتها لازم نسكرها من على الجوانب، وراح نخليها هنا ترتاح مدة ساعة كاملة. هنا بعد تشد روحها لازم ساعة كاملة. انا هنايا ما خليتهاش ساعة كاملة على جال التصوير هكذا. هذا هو الشكل النهائي تاعها. انا زينتها بشويه تاع جبن طلي من الاعلى، وهذا هو الشكل النهائي تاع الرولي تاعنا تاع نهار اليوم. يتكل هنا في هذه السخانه هذه بارد ما شاء الله بنين، حتى الاطفال راح يحبوه. نتمنى البنات تعجبكم الوصفه وتجربوها. ما تنساوش هنايا الجيم والاشتراك في القناه ليصلكم كل جديد. مع السلامه.